هاي الفلافل شقد طيبة، عاشت ايدك حمص، تخبل مثلك. العفو ابني. اليوم سميحة طالعة من البيت، رايحة لبيت اهلها هي وعبوسي. اليوم اني بالبيت وحدي. يلا داخل ارجع البيت، اخر الوقت. يلا تصبحون على خير. وين اني؟ شنو صار؟ استوني كنت بالفراش نايم. شنو هاي المكان يخوف، شو السالفة؟ اشوى، شتسوي هنا؟ لوقي، هاي انت؟ ايش عندك هنا؟ قل لي، ما تعرف وين احنا؟ جبار، شبيك؟ شاربته؟ لوقي، قابل انا انت؟ اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ايش صار؟ شنو؟ منو اني؟ جبار منو؟ صح، اني جبار. شنو هذا الضوء طالع من ذاك الباب؟ والله خل اشوفها. والله شنو الدنيا تختلف بهالشقة؟ شنو الوضع؟ ايه يا كلب، شنو شكو بزونة جريدي؟ شنو هذا؟ آه! ها جبار، شتسوي هنا؟ تدور باجة؟ خاب بيك دعبول، فززتني. ايش تسوي هنا؟ وين احنا دعبول؟ ما اعرف جبار، كنت نايم ولقيت نفسي هنا. صار وياي مثلك دعبول. تعال خلينا ننزل الدرج اللي بيه ضوء ونشوف شكو. متأكد؟ خاف اكو بابا. ايش تحكي دعبول؟ مو مال الشقة هسه. يلا بعد خلينا ننزل. شنو هذا الدرج ما يخلص؟ وقعت. جبار! آه. آه. شنو؟ وين اني؟ شنو هالمجال الكبيرة؟ اكيد اني مو بالعراق، لان لو مجالنا هيك كبيرة كان ما نغرق كل سنة. خاف اني ببرنامج مقالب، خاف رامز دا يشوفني، خاف اسم البرنامج غاز قلب المجاري. يلا كشفتكم، يلا بطلوا طلعوا منا. جبار، جبار! اعوذ بالله، منو انت؟ شو تريد مني؟ وخر لك تيجي. جبار، جبار، ليش؟ ليش شنو؟ ليش شنو؟ ليش ليش؟ فهمني شو تريد؟ ليش ما جبت لي فلافل وياك؟ ليش؟ دعبول، كان حلم هذا. شنو هاي الموبايل يدق ب3 بالليل؟ خل نشوف والله منو. هلو جبار، راح ليش ما جبت لي فلافل وياك؟ بعيوني، باكر اسوي لك فلافل مرتبة، لا تخاف، بس جيب وياك صمونة على مود اخليك بيها.